مشاهدينا الكرام، لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة للتوصل بأحدث الأخبار الوطنية والدولية. في خبر عاجل، كشف موقع والا العبرية اليوم الأحد أن طائرات شحن عسكرية تابعة للقوات الجوية المغربية حطت في قاعدة حتسور الجوية التابعة لسلاح الجو الإسرائيلي، وذلك قبل الشروع في تدريبات عسكرية دولية كبرى ستعقد هذا الأسبوع في إسرائيل. ومن المتوقع أن يشارك عدد من الدول بقيادة الولايات المتحدة في المناورة الدولية. رفض المتحدث باسم الجيش الإسرائيلي الكشف عما إذا كان هبوط الطائرة المغربية مرتبطا بالتمرين العسكري الدولي أو ما إذا كان جنود الجيش المغربي سيشاركون في المناورة المذكورة. وأشار الموقع إلى أنه وثق هبوط الطائرة المغربية صباح اليوم على مواقع تتبع الطائرات على الإنترنت، وهذه هي المرة الأولى التي تهبط فيها طائرة عسكرية مغربية في إسرائيل، ولم يتضح عدد الجنود وأفراد الطاقم على متن الطائرة ومدة بقائهم في البلاد. من جانبه قال المتحدث باسم الجيش الإسرائيلي إن الجيش يتعاون مع مجموعة متنوعة من الدول والجيوش الأجنبية أثناء إجراء التدريبات والاجتماعات العليا والبحوث والتطورات المشتركة، ولن نتطرق إلى التعاون مع دولة معينة. وبحسب الموقع، يعد التعاون الأمني بين إسرائيل والمغرب مسألة حساسة للغاية من الناحية السياسية، وتنضم 4 دول عربية إلى مناورات نسيم البحر البحرية التي تنطلق أواخر الشهر الجاري بالبحر الأسود بصفة مشارك أو مراقب، وهي تونس والإمارات والمغرب ومصر. وتضم قائمة الدول المشاركة الولايات المتحدة وأوكرانيا وبريطانيا وإسرائيل وألبانيا وأستراليا والبرازيل وبلغاريا وكندا والدنمارك وإستونيا وفرنسا وجورجيا واليونان وإيطاليا واليابان، بالإضافة إلى لاتفيا وليتوانيا والنرويج وباكستان وبولندا ورومانيا والسنغال وإسبانيا وكوريا الجنوبية والسويد وتركيا. نشكركم على حسن المتابعة. إلى اللقاء.